شوف حميد، اليوم décidé انا وياك، c'est bon. او هذا خبر يفرح هذا. صار هكذا؟ كيفاش هذا خبر يفرح؟ ايه، ولا هذا خبر يبكي. اسمحي لي، parce que انا عندي خلل في les sentiments تاعي، ما نفرقش مليح بين الاحزان والافراح. تقدر تقولي لي بابا مات نضحك عليك normal، sinon دوكا لازم نبكي. تسمع، d'accord، اصبر شوف. يا جماعه، يا جماعه، خلاص. ودوكا علاه حبيتي تخليني؟ Parce que لقيت واحد اخر. عندك الحق، مليح الواحد يبدل شويه quand même، ولا حياتك كامل تقعدي معايا؟ تقبل انت يا حياتك كامل تاكلي غير المقارود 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 المقارود. مليح الانسان يبدل شويه، شويه عدس، شويه روز، شويه frites omelette. راك تخلط الحب مع الماكله. ايه، انا اصلا الحب تاعي الاول هي الماكله، ولا واش قلتو؟ عندي الحق. Sinon مع من بدلتيني؟ مع واحد الانسان. تا لا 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 لا. باين انسان ماشي كلب. صح، معليش، قولي لي اسمه. مقران. مقران، سبحان الله، هذا من اسمه يبان راجل وليد فاميليا. وتعرفي تخيري او يلق لك مقران، يلق لك مقران، ما تندميش كاع عليه. ايه، على بالي ما راحش نندم عليه. Sinon bye bye، وغير انساني، وغير ما تسيش تتزوج parce que ما راحش تلقى بنت فاميليا كيما انا. روحي برك يا بنت الحرام، روحي. كيفاش انا تقولي هكذاك؟ والله غير اليوم تتخلط. صبري صبري، فاهم لك. ما كاش. كيفاش تقول لي انا بنت الحرام؟ Parce que غير البارح كنت ندعي ربي يبعدنا على بنت الحرام، واليوم سبحان الله ها جيتي برجليك.